أهلا بك أبونا شمعون في دراسة قواعد اللغة الأشورية المعاصرة. أرجو المشاهدين يشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى تصلهم الأشرطة القادمة. كلها هي مجمعة في مجموعة واحدة تحت اسم أبونا شمعون، فيعني تروحوا لها ممكن تسمعوا لها كلها. هنا شو في بجعبتك؟ خبرنا. أيوة. شكرا أهلا بك وبكل المتابعين. هلا بس أشارككم الصفحة ونبدأ بالنص هذه، وهاي ظهر النص هسه كامل. ظهر، وسع شوية. كويس، أوسعه شوية، لا كافي لأن بعدين راح يضيع قسم منه يمكن. شوفت. أيوة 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 أيوة. أوسع شوية، شوية اللغة وسعوه 210. راح كثير. راح كثير، كمان شوي. أيوة هيك. أيوة. هيك منيح. لا حط على اليمين شوية، دير حيدة شوية. لا. شوية، لا اتجاه ثاني. لا. أيوة هيك تقريبا، يعني تقريبا. يلا منيح أبونا. اوكي. وحطوا برويو اذا صرت برويو، صار حطيت برويو. طب انا بقطع الميكروفون عندي والكاميرا مشان تتكلم براحتك، واذا في شيء احكي لي. انا سامعك. وبعدين بعطيك ملاحظات اذا في شيء. يلا. نعم جميل. شكرا أبونا. شكرا. يلا نحن طبعا في الحلقة السابقة خلصنا حرف الميم، كان وصلنا هون حرف الميم، ونبدأ اليوم بحرف النون. حرف النون، الكلمة الأولى اللي عندنا أو الجذر الأول للفعل هو نائم نيامة. نائم نيامة ومعناه نعس ينعس. نعس، نائم ينعس، مو ينام. العربي نام يعني نام، بالاشوري والآرامي أيضا نائم يعني ينعس. أوكي. بعدين عندنا نابه نابوي، يبدأ بالفتحة القصيرة لذلك هو رباعي لأنه يتشدد الثاني الباء. نابه نابوي، وتلطيفه يكون بالميم منابه منابوي. تنبأ يتنبأ. نوية يعني نبي. نوية في حالة إن الاسم هذه الباء تتلطف تصير واو فتصير نوية مو نبية. نبية نوية. أوكي. بس نابه نابوية تنبأ. الكلمة الأخرى إلى الناوخ، نون باء ملطفة أو ملينة صار واو، خيت أو بالآرامي حيت. حي ناوح. إحنا حي ما نلفظها بالأشهر المعاصر ما في حي، الحي كلها صار خي. ناوخ نواخة اسم الفعل يعني نبح. شوف قريب عن عربي نابح. نبح نابح نبح ناوخ نواخ. اوكي. عندنا بعدين نابل نابولة منابل منابولة. نابل نون باء لام، أذهب معه يعني يودي. هي بالعربي يذهب أو يذهب يعني يودي بالعامي أكثر صح. وهو عكس بيته يؤتي يجيب، يعني يجيب يودي ويجيب. نابل وميت ميت، الألف ما طلع. أوكي. بعدين عندنا كلام الآخر وناوع، نون باء ملينة عين. ناوع نواعة، العين نحن أيضا ما نلفظها هيك كلش قوية، إنما ناوع نواعة منو. ناوع نواعة معناه نبعة. نبع ينبع نبع نبع. نبوعة هو نبع. وأيوة ناوع نواعة نبعة. ومنوع منووعه يعني أنبع جعله ينبع. وهذه هون أيضا صاير بها غلط.
ميك صاير بالميك لازم بالأي. أوكي ميك سبوت. أوكي اللي هذه أمل أصلحها هيك. فإذا ناوع نواعة منوع منوعة أنبعة. ناقز الكلمة الأخرى ناقز نون جيم زين ناقز نقازة غمزة غمزة وينك غمز يغمز. والآخر هو ناقر ناقر نقارة نجرة نجرة ينجر نجرة يعني صار نجار النجار اللي ينجر الخشب ناقر نقارة. الآخر هو نادي نون دال أليف نادي ندايا قفزة نادي ندايا قفزة. مندي مندوي قفز طفره جعله يقفز يعني. عندنا الآخر نادر نادر ندارة نادر ندارة نذرة ندرة نذرة يعني نادر ندارة. وعندنا آخر ناهم ناهي عفوا ناهي نون هاء أليف نون هاء ألف نهاية تنهد. وانظر هون تانخ متانخ أيضا راح نشوف نفس التعطيه مرادف له تقريبا. أيوة. الفعل الآخر ناهم نون هاء ميم ناهم انهام زأر طبعا للأسد يزأر ناهم انهام زأر يزأر. الآخر ناول وهو أرامي الأصل ناول نوالا ضعف أو هزل. أقول هنا أقول انظر باقر وهناك في باقر إذا يتذكر هذه يقدرون يرجعون لها المتابعين. قلنا أنه نستعمل باقر أكثر للجسم للشيء المادي الضعف المادي الجسمي. أما ناول نوالا فنستعملها أكثر للضعف المعنوي المعنوي والنفسي. أيوة ناول نوالا وباقر بقاران. أوكي بعدين عندنا منول منول ميم نون واو لا وهو الكوزاتيف ماله يعني المسبب له منول منوله أضعف يعني جعله يضعف أضعف يضعف. بعدين عندنا نونة نون واو نون أليف رباعي نونة نونوي الأليف حسب القاعدة تصير ياء وتأخذ طبعا زلامة لأنه اسم الفعل ونضيف الختامية نونة نونوي اسم الفعل تاعه. توسل تضرع. انظر أيضا بيربل عندنا بيربل بي ريش بي لمت بيربل أيضا بمعنى يتوسل يتضرع. أوكي. بعدين عندنا ناور نون واو راء ناور نوارة جفلة فزعة. وانظر أقول لك خاجل أيضا شفناها خاجل بنفس المعنى. أما منور منورة فهو المسبب منور منور أفزع جعله يفزع أفزعه أفزع. بعدين عندنا نز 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 نون زين نون زين نزنوزة نشج تدلل لمن يتدلل أو ينغج يمكن ينغج أيضا نغج أو غنج غنج أيوة تدلل. أوكي نزنز نشج تدلل. بعدين عندنا نازر. أبونا نشجة ما عندنا نشجة شو نشجة؟ في نشجة شو بالقاموس شفتها. المهم غنجة أيضا غنجة اكتبوا غنجة أيوة اكتبوا غنجة يمكن أكثر أيوة. المعروف. أيوة نشجة أيوة ولا عمر سمعتها. أيوة غنجة غنجة. أوكي نزنز. قلنا ناظر هناك فوق يعني نذرة. عندنا ناظر ناظر أرامية أيضا نزارة زهد ونذر أيضا تجي بمعنى أيضا نذر مثل نادر
دار، ويجي أيضا زهد. فعندنا مثلا هذا منذور، كان صار في فترة من التاريخ نتيجة الأوضاع الأمنية لأمتنا ولكنيستنا، صار البطريركية مو بالانتخاب، المنصب البطريركي اللي هو رئيس الكنيسة، إنما صار بالوراثة. فكان طلعوا هاي فتوى في وقتها أن واحد من أولاد أخ البطريرك الحالي قبل ما يموت هذا البطريرك ينذروه، نذيرة يعني ينذر، ويعيش بالزهد، ما يأكل لحم طول عمره من صغير، ما يأكل لحم، وطبعا ما يتزوج. فمن صغير هو في عمر الطفولة، من طفل ينذروه. طبعا واحد من أولاد ذكر، أولاد إخوان البطريرك الحالي، لما يشعر أنه لازم يكون له واحد اسمه فينذروا ناظر، هذا يسمى نزيرة، من تجي ناظر نزارة، زهد نذرة أو كرس، ممكن تجي إذا بمعنى. أوكي. حتى هذا طبعا كان ينذروه حتى ياخذ مكان البطريرك عندما يتوفى البطريرك، فيكون هو الخليفة يعني، أو نسميه ناطر كرسيا، يعني شو نسميه ناطر كرسيا؟ نعم، ولي العهد بالضبط، تجي بمعنى ولي العهد طبعا، بس بمفهوم ديني مو سياسي. ولي العهد ناطر كرسيا يعني حامي الكرسي البطريركي، هو ناطر كرسيا، حارس الكرسي. هيك كان. فهاي قضية، هذه الكلمة كانت تشير إلى هالشيء، هذا كان استعمل مرات في وقت من التاريخ. بس بعدين من طبعا قبل 50 سنة هذا القانون بدل، رجع إلى القانون قبل 1400. من 1400 طبعا نتيجة الاضطهادات الكثيرة اللي عانتها الكنيستنا، وخاصة الأخير هو المغول، التتر المغول، ولكن أكثر القشة التي قصمت ظهر البعير كان تيمورلنك. هذا تيمورلنك، هذا السفاح الكبير تيمورلنك، هو اللي دمر الكنيسة بتاعنا وشعبنا في سنة 1396 عندما هاجم من سمرقند في مقره وجاء إلى غربا، وكان طبعا يهدف فقط المسيحيين غير المسلمين. هو أسلم، كان بوذي أسلم، وأقسم بأنه يبيد الديانة المسيحية من آسيا كلها، ولكن طبعا كان الله أقوى منه. فالمهم فعمل كثير يعني، لأن ذاك الوقت كنيستنا كانت منتشرة من الفرات وحتى بكين، حتى كوريا والصين ووسط آسيا وغيرها. المهم فهذه من ذاك الوقت صار هذه. فبعدين قبل 50 سنة رجع من جديد القانون القديم بواسطة الانتخاب، طبعا إلى يومنا هذا يمارس الانتخاب. أوكي. والانتخاب يكون طبعا مو من الشعب كله، ولكن من مجلس الكنسي الأعلى. أوكي. عندنا فعل آخر، ناخل، نون خيت لمت، نون خاء لام، نخالة، ناخل، نخالة، نخلة بالمنقل، لما ينخل شيء بالمنخل. عندنا الفعل الآخر نخم، نخومة، ومناخم نخومة الميمي بتاعه. أقام، بعث، ونخامة هو البعث، يوم البعث، مو حزب البعث، إنما يوم البعث، يوم القيامة يعني. نسميه يوم القيامة أو نخامة، اثنين، نخامة بعث، قيامة قيامة. فنخم، نخومة، أقام، بعث. أوكي. ناخب، نون خاء بي، ناخب، نخابة، استحيا. ومنخب، منخوبة، هذا المسبب تاعه، أغزى، يعني جعله يستحي. منخب، منخوب، ناخب، نخابة، استحيا، منخب، منخوب، أغزى.
عندنا آخر ناخت، وهو آرامي الأصل أيضا ناخت، نخاتا نون خاء تاء، وبالآرامي طبعا هذه ناخث تلين تاو. نحن في الأشهر المعاصر ما تلين، لا التاو تلين ولا شو أقول لك بعد، الدال تلين تصير ذال، ما في، إنما تبقى قاسية. ناخت نخاتا نزل. وعدنا طبعا الفعل الآخر اللي هو الحديث بالمعاصر صالة صلايا صالة، وأيضا موجود بالآرامي صالة، ولكن ناخت أيضا نزل، وصالة أيضا نزل. والمسبب تاعه منخت منخوته، شوف هنا أيضا غلط، منخت منخوته. أوكي، منخوته أنزل، جعله ينزل. وعندنا ناطب نون طاء بي، ناطب نطابة، نقط أو رشح، نطفة. قلنا حكينا عن هذه كثير، أنه نطفة يعني نطفة من هون جاية من النقطة، من منطب منطوبة، أنقط رشح، هنا رشح نفسه، هنا رشح أوكي. ناطر انطارة نون طارة، ناطر انطارة، حرس حفظ، أيضا تستعمل في العربي ناطر ناطور، وهي طبعا كآرامية الأصل ناطر انطارة نطرة حرس يعني حفظ. نايخ نون يا خيت، نون يود خيت، نايخ نياخة ارتاح، ومنيخ منيوخة أراحة. هذه حتى الأقباط يستعملوها، أنا أستغرب أنه شلون أخذوها طبعا من الآرامي، إن تنيح، لما يقول مثلا واحد توفى يقول تنيح فلان، خاصة يستعملوا للجالدين الكبار، ما يقولون توفى على أساس إكراما إجلالا لهم، تنيح. نحن للجميع نقول للواحد علماني كان ديني إيش ما كان، نخلة لما نقول يعني توفى يعني نخلة يعني ارتاح من هذه الحياة الدنيا، يعني نخلة مثل مات، نخلة توفى ارتاح. فهاي كلمة نايخ أيضا نستعملها لذاك، ولكن أيضا استعمالها عام، يعني يرتاح، واحد يرتاح من الشغل، من التعب، من العمل، من أي شيء. ومنيخ منيوخة يعني أراح يريح. حتى هذه استراحة، ممكن ارتاح أو استراحة. إما منهم أستاذ سامي تتفضل استراحة أو ارتاح أكثر؟ ارتاح مليح، يعني يمكن استراحة أيضا ممكن. أوكي شكرا. نرجع إلى الفعل اللي بعده، هو ناتشل نون تشاب لمت، يعني نون تشيم نون تشاف لمت، يعني مو كاف تشاف. نحن بالعراقي عامي عندنا أيضا تشاف، عدا كاف عندنا تشاف، نستعمل تشاف هيجي وهيجي روح، كان على كان يقول كانج، كثير يستعملوا تشا، وهذا طبعا تأثير الفارس، اللغة الفارسية. ناتشل نشالا يعني قلعة. ممكن واحد يقول يمكن أصلها ناشل نشالا بالشين، يعني الشلع نشلة، ممكن ما أعرف، لكن نحن نستعمل ناتشل نشالا يعني قلعة. وعندنا كلمة أخرى مرادفة شالق شلاقة، ناتشل نشالا قلعة. كلمة أخرى نكنك نون كاف نكنك نكنوكة، يعني تأوه أن يئن، نكنك لما واحد يكون مريض يتأوه يئن نكنك نكنوك. كلمة أخرى هي ناخب نون كاف خاب، نون خاب بي، نون خاف بي، نخافة ناخب نخافة، مو بالخيط إنما بالكاف الملينة. بالكاف بالخيط شفناها معناها يستحي. شوف ناخب بالخيط نون خيط بي، وعندنا نون كاب
ملينة بي تختلف. ناخب هوني بالخات يستحيا، أما ناخب بالنون كاف الملينة الخاب والبي مخافة تعفف. طبعا لهم علاقة وصلة بيناتهم، استحيا وتعفف، عفيف أو مستحي، يستحي يعني عنده حياء، عنده عفة. أوكي. منخب منخوب في حين عفف أو حتى أيوة عفف. ناخب نخابة تعفف، منخب منخوبة. نخبة عفيف، نخبة هذا نقول أوكي نخبة عفيف. ناكر نون كاب ريش، كاب كاف مو ملينة قاسية، نون كاف ريش نكار، ناكر نكارة مثل العربي نكرة، نكرة وهي آرامية أيضا، ناكر نكار نخر بالعربي. أوكي. نخري آرامية أيضا، نخروي نخري، نون خاب ريش ألاب، نخروي. غرب أبعد نحى، نخرايا غريب، غربه صار غريب يعني، أيوة أبعده نحاه نخره. نمن نون بالألف بالفتحة القصيرة لهذا ميم تشدد. نمن نمونه رطبة، نمن نمون رطبة، صار رطب، صار رطب رطوبة، أخذ رطوبة يعني. فنيمانوتا هي رطوبة، نيمانوتا من هذا تجي من هذا الجذر. نيمانا رطب، نمونة رطبة. أوكي. نمن رطبة. ناسي نون سين أليف، نون سمكة ألف، ناسي، وهي أيضا الآرامية ناس نسايا. جرب بالآرامي تشدد نسي، بالأشهر المعاصر ناس نسايا. جرب اختبر، وعدنا مرادف له جرب بالعرب مثل العربي جرب جروبه، ناس نسايا اختبر. ناسو نون سين باء ملينة، نون سمكة واو وبيت بيت. نساوى ناسو نساوى، وهي آرامية الأصل. أخذ تناول. أبونا هذه الكلمة لها علاقة مع النسيب، نسيبك يعني ابن. أيوة لها علاقة أكيد، لأنه مأخوذ هو نسيبي، هو اللي أخذ يعني صار نسيبي. أيوة ممكن. أي ناس ساوى أي ساوى ممكن بالعربي. نحن ما نستعملها طبعا نسيب، ما عندنا النسيب، نسميه كلمة نسيب يعني عديل، غير عديل. أيوة نسيب عديل يعني نحن نسميه شوف طبعا بالي يجي بالي كلمة. ناسي ونساوى أخذ تناول. وعندنا أيضا شاقل يأخذ، شاقل يأخذ، ناسو أيضا يأخذ. ناسب في حين باء غير ملينة قاسية، نسب، وهون النون عليها فتحة قصيرة، لهذا الرباعي يكون نسوب، يكون مو نسابة. نسب نسوبة نسبة، هنا نسب ينسب إلى شيء. وعندنا كلمة أخرى بيتي، بيتي عندنا صفة النسب قلنا بوقت شفناها بالصفات، قلنا شوماها بيتايا، ويعني الصفة النسبية المنسوبة النسبوية. بيتي ناسب، نسب نسوبة نسبة. ناسخ نون سين كاب ملينة، ناسخ نساخة آرامية، نساخة يعني نسخة بالعربي أيضا نفس الشيء، والآرامي هي ناس قديمة طبعا هم نستعملها بعد جديد الحديث بالمعاصر. ناسخ نساخة نسخة، كوبي. ناسر نون سين راء، ناسر نسارة. نشر بالمنشار، نشر ينشر، نشر ينشر بالمنشار، مو ينشر باريس ينشر يذيع، لا إنما ينشر بالمنشار. ناسر. ناقص
نون عين سين ناقص آسا. وكثير ما نحن هون نقلبها باللفظ العين هنا في الكلمة نياسا، نقول نياسا نياسا. هي العين أنا شرحت بوقتها بالحروف أنه عين عندنا مشكلة فيها كثير باللفظ في الحديث بالمعاصر. نآسا ما نقول عاسا ناعس، إنما ناقص نآسا يعني لدغ يلدغ ولسع يلسع. نابخ نون بي خيت نابخ نفاخة نفخة، نفخ ينفخ، نفخ من فمه نفخة أو شيء آخر أو آلة نفخ. نابل نون بي لمت نابل نبالا سقط وقع نابل نبالا. ممبل هو المسبب تاعه ممبل ممبولي أسقط أوقع جعله يسقط صار سببا له يسقط. نابس نون بي صاد صادي نابس مباسا نفض، نفض الغبار نفض شيئا نافض نفض. وعندنا نابق نون بي قاف نابق نابق رميا نباقة خرج. انظر بالط عندنا أيضا مراد له بالط نابق وبالط نابق. منبق منبق هو المسبب منبوقة أخرج جعله يخرج. ناصو نون صاد باء ملينة يعني أصل ناصب ناصب ناصو. نصاوى غرز نصب. ونصيوايا غريزي هو غريز نصيوايا وغريزة نصيوة أيوة ناصو نصاوى يعني شيء مغروز بالإنسان من ولادته. ناسخ ناسخ أرامية الأصل نساخة يعني نجح توفق. وعدنا أيضا شوف هذه ما نبدلها بعد من الآشوري ناسيها شوف مئات المرات راجعت بس هاي راحت علي ما كتبتها بالعربي. انظر يعني معنى انظر انظر منتي ناسخ نساخة نجح توفق. وعدنا أيضا منتي منتوي. ناصب نون صاد بي مو باء باء بي ناصب انصابها رشح صرف لما يعني يرشح الماء أو شيء يرشح يصرف ينصرف. أيوة ناصب انصاب. ناقد نون قاف دال ناقد انقاد مو معنى نقد مثل العربي إنما نحف رفع صار رفيع صار نحيف. ناقد انقاد انقيدة يعني نحيف كمان قيدة قلانا يعني كم هو رفيع هذا الشجر. أيوة ناقد انقيدة ناقد انقادة نحف رفع. نقنق نون قاف نون قاف كلمة أعجمية وتستعمل أيضا بالعربي. نحن عندنا نقنق نقنوقة نقنقة ما أعرف بالعربي إذا في كلمة أخرى ينقنق. نقنق يعني لما واحد يمزمز هيك يمزمز في موجودة بالعربي الفصيح أستاذ سامي مزمزة أو نقنقة صح صح أيوة موجودة. أيوة نقنق نقنق نقنوق هي مأخوذة من العربي يمكن. ناقم نون قاف ميم الآرامية أصل ناقم قام نقم مثل العربي سخط نقم نقم عليه سخط عليه ناقم قام. ناقب نون قاف بي شوف نابق نون بي قاف نا قاف بي نون ما بي قاف إنما نابق نون قاف بي نقابة لحق تبع. وعدنا انظر شوف تابع طابة أيضا كلها مرادفات مو بالضبط 100% تطابق مو مطابقة إنها مرادفة. ناقب نقابة لحق تبع تابع
طاب. أوكي. عندنا ناقر، كان عندنا ناقر قلنا نجرة، ناقر نقرة مثل عربي أيضا، ناقر نون قاف راء نقارة نقرة ينقر. ناقش نون قاف شين ناقش نقاشة. دقة نقشة أيضا دقة، ناقش ناقوشة، نقش لناقوشة يعني رن الناقوس، ناقوس منها جاية من هذه ناقص لأنه يدق على الناقوس، دق الناقوس. ناقش نقاشة أيضا نقشة تستعمل بصفة مستعارة، نقشة يعني ينقش على الجدران، لما النقوش يعني النقوش انه منقوشات، نقش ايضا ناقش نقاش. وانظر عندنا كلمة أخرى قسمس، تنطي نفس هذه ثانية مو الأولى، تنطي المعنى الثاني مع النقش ينقش. قسمس قسموس قسمس. أوكي. نر نر نون راء نون راء نر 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 نور صهل الحصان، لما نور نر سوسة يعني صهل الحصان، صهيل الحصان نر نر. ناشي نون شين أليف ناشي نشايا نون شين شايا نسي سهى. شوف هذه ممكن إذا ما نكتب الألف، ليش نكتب ألف قبل الإنسان؟ ناشا ناشي إنسان ناس، نكتب ألف مبطلة أو مصمتة، تمام، ألف عليها شرطة مائلة فوقها حتى نميزها من هذه ناشي. ناشي فعل، هذا فعل ناشي يعني ينسى، نسى سهى نشاية، إنما ناشا ناشي مع الأليف المصمتة قبلها معنى إنسان وناس، إنسان وناس وناس. أوكي. والمسبب تاع منشي منشوية، أنسى أسهى أسهى، نسي سهى أنسى أسهى. ناشط نشاطة، ناشط العربي ناشط نشطة غير شكل غير معناه، هنا ناشط نشاطة يعني سلخة، هاي تكلمنا عنها أنا وأنت أستاذ سامي، قلت حتى هذه موجودة إلى يومنا هذا، تستعمل نشطن جلده يعني أنشط جلدك، هذه إحدى التهديدات اللي يهددون بعضهم بعض الناس بلغتنا، نشطن جلده. ويقال أنه هذه باقية في نفسية الآشوريين إلى من وقت الإمبراطورية الآشورية القديمة، حيث كان لهم هذه الممارسة عندما كانوا يذهبون للحرب، فكان يجيبون كثير من الرؤساء والكبار بتاع الدولة اللي يحاربوها ويحتلوها أو يغزوها ويسلبوها، يجيبوهم ينشطون أو يسلخون جلود هالملوك والكبار بتاعهم وينشروها على أسوار نينوى. هاي كان طبعا قسوة حقيقة هي موجودة طبعا بالعهد القديم، كثير قسوة، كان الناس كثير قاسين على الأسف، حتى ليومنا هذا بعد آلاف السنين أيضا بعد القسوة موجودة بأشكال، طبعا تأخذ أشكال مختلفة. فكان إحدى الممارسات الموجودة واللي باقية فينا نحن آشوريين كثير نستعملها، ناشط نشاط نشط لجلده، ناشط سلخة يسلخ. ناشم نشامة ناشم نشامة نون شين ميم نشامة. نسمة نفث زفرة، فالزفير نشمته. وأيضا نسمة لمن ينسم النسيم. ليش نسيم؟ يعني نحن لما نصفر نطلع نسيم هواء من أنفنا، فلذلك هي النسم نسمة الحياة هي هذه، يعني عكس مو الشهيق، إنما الزفير هو اللي يرمز إلى نسمة الحياة. ناشم شامة نسمة نفث زفر الزفير. ناشب في حين نون شين بي ناشب نشافة نشفة، يمكن هاي مأخوذة من العربي، مكاتب أنا هون نقراها يعني أعجمية هي. ناشب نشافة نشفة.
منشوفة نشفة، جعله ينشف، نشف. ناشق، نون شين قاف، نون شين قوب، انشاق ناشق انشاق، باس قبل تكس. اوكي. منشق منشوقة بوسة، جعله ايوه منشق. ايوه. فطبعا هنا في كثير من او كثير او عدد قليل من الافعال عندما هي لازمه المتعدي بتاعها يكون انعكاسي، يعني ينعكس على نفس الفاعل. فهنا منشق يعني يبوس، يعني خلي الاخر يبوسني. ناشق نشق انا ابوس، لكن منشق انا خلي اخر يبوسني، فيكون انعكاسي. يصير المسبب سببي ومتعدي ولكن انعكاسي، لأن بعض الأفعال المتعدية انعكاسية، يعني ينعكس تأثيرها على الذي يفعل على الشخص الفاعل نفسه، فهو يكون فاعل ومفعول. أوكي. ناتب نون تاو بي، نون تاو بي، ناتب نتابة جذبة. انظر أيضا عندنا قارش، قارش يسحب يجذب، لكن ناتب يجذب، يعني المغناطيس يجذب، جذب. أيوة. فنستعمل أكثر لما واحد ينجذب إلى الآخر، يكون منجذب للآخر. أيوة. وقارش أيضا يسحب يجذب، يجر. ناتر في حين نون تاو راء، ناتر تارا، تساقط، مو نثر إنما تساقط. عندما تتساقط أوراق الأشجار، يعني نقول طرفة إيلانا تر، أوراق الأشجار تساقطت، ناتر تارا. أو الشعر الإنسان لما يتساقط، تر كوسي، تساقط شعري. ناتش انتاشا، ناتش أرامية، ناتش نتشا، نتفة، ناتش انتاشا. هاي حرف النون، انتهينا من حرف النون. نبدأ بحرف السين، ما طال عندنا وقت. سائو، عندنا كلمة أولى سائو سياوة، الأليف تنقلب إلى ياء في المشتقات في اسم الفعل وغيرها. سائو سياوة، هرم شاخة، صار شيخ، صار شايب. سائو سياوة. وساوى هو الشيخ، ساوى أو سابا. قسم ما يمكن الغربيين ما عندهم ما يلينوها الباء، ساوى ساء سين أليف باء ملينة صايرة واو، ساء وسياوة، فهم ما يعملوها، ما يلينوها تصير سابا، وهذا موجود كثير سابا مستعملة هذه. فعندنا نحن بالعراق بحيرة اسمها بحيرة ساوى، ساوى طبعا بالشرقي، عندنا اللفظ الشرقي بالآشوري الحديث والقديم ساي وسياوى، ساوى يعني شيخ، ساوى. عندنا بحيرة ساوى، بحيرة صغيرة وغريبة الأطوار. مع الأسف لو هذه البحيرة كانت في بلد آخر كان لها هسه شهرة كبيرة، وكان تصير يعني مكان السياحة، كان يصير مكان للسياحة كبير. وهي البحيرة صغيرة هيك بالصحراء، لا يزيد ماءها ولا ينقص، وما لها أي مجرى يصب فيها. شيء غريبة هي البحيرة، وكلها صحراء حواليها، وماءها بها معادن هيك وتتحجر هيك حواليها، هيك مثل يتحجر أو شو نسميها، هي متحجرة هيك، يتحجر الماء بتاعها. وما يقع لي يمكن لها من تحت لها اتصال بالبحار بمكان ما يعرفون. ولكن مع الأسف هيك يعني متروكة مهمولة مهملة. أيوة. بحيرة ساوى شاخة. وطبعا ساوى كان يستعمل كاسم، هي صفة شاخة أيضا كاسم. فعندنا قديس ساوى أو سابا، سابا اسم يستعمل إلى اليوم، قسم يستعملون الغربيين يقولون سابا، نقول ساوى.
مسيو مسيوه هو الكوزاتيف أو المسبب جعله يهرم، يعني مسيو يعني نستعملها كثير، يقول فلان خلاني أشيب شيء بشعري، يعني قام مسيولي، جعلني أهرم أنا من حركاته ومن ممارسة من تصرفاته. مسيو. أوكي. سائغ سين أليف غمل جمل صايرة غمل، غين صايرة جيم صايرة غيم، سياغة سائغ سياغة، سيجة يسيج، سيجة سياج سياغة. سائم سين أليف ميم، سائم سيامة، الأليف تنقلب الياء إلى ياء، سائم سيامة. عين وضع، حتى وضع مؤلفا، يعني حتى للمؤلف سايوما. فعندنا مثلا مجلس الكتاب والمؤلفين، كان بالبلد العراق صبر وسايومة، يعني الأدباء والمؤلفين. صبر وسايومة، سايومة مؤلف أو وضع كتابا، وضع شيئا، عين. كذلك عين مثلا فشل سيما وزر، يعني عينوه وزير، عين. فشل سيما سائم سيامة، عين وضع. مسيم مسيومة نصبه، ينصبه يعين ينصب، نصبوه ملكا مثلا، مسيومة ملك، أو نصبوه بطريركا، أو غيرها من المناصب، سواء المدنية أو الدينية أو العسكرية. ساول سين باء ملينة لام أيضا أرامية. ساول سوالا قاسا كابدة، ساول سوالا قاسا كابدة. وعندنا ساوئ سين باء ملينة عين، ساوئ سواء شبع يشبع. ساوئ بالسين مو بالصاد، تجي معناها يصير صباخ صبغة، إنما هاي ساوئ سواء شبع يشبع. مسوئ مسوئة أشبع يشبع. ساغد سين غمل دلت، سين غيم دلت أو غين دلت. ساغد زغادة سغادة، سجدة. صادر سين دال راء، صادر صدارة، صفة يصف، سدرة المنتهى، الصف الأخير، صدرة خرايا، الصف الأخير، الصف المنتهي. ساهد هذا سين ها دال، ساهد سادة، استشهد. ساهدة هو شهيد، سادة شهيد. إنما السين بفتحة قصيرة والهاء طبعا مشددة، سهد ويصير سهودة من بدل سادة، سهودة، والتلينها مساهد مسهودة الميمي، يعني شهد. سهادة شاهد. شوف شهد صار شهيد أو صار شاهد، عندنا نميز بيناتهم نحن. شهيد اللي يموت يشهد ويموت من أجل الشيء اللي يشهد عنه، أما الذي يشهد ولكن ما يموت، شاهد هو فقط، شاهد عيان، فسهادة. هذا سهادة، هذا سادة. كثير أيضا من بني جلدتنا ما يميزون بين هالفعلين كثير مرات. شهد ساهد سهادة سهادة. أوكي. شهد يشهد، استشهد يستشهد. صاخ سين خيت ألف، صاخ سخايا، سبح يسبح، سبح لا سب يسبح، إنما سبح يسبح بالشط. يابط اسبح بالشط هيك. سخبر سين
خيت باء راء سخبر سخبورة رباعي زار تفقد زار تفقد سخبورة ساطي سين طاء أليف ساطي سطايا سطى انقض هاجم ساطم سطاما ساطم سطاما سين طاء ميم. شوف السين تلفظ كأنها صاد. ليش؟ لأن بعدها موجود هذا الحرف الضخم مضخم المنغم الضخم ضخم طاء فيصير ساطم ساطم سطامة تهدم خريبة. وعندنا المرادف هاجم هجامة شفناها هجمة يهجم بيتك بالعراقي أيضا يستعملوا هاي هاجم بيته هجيمة سطيمة ساطم. مسطم مسطومة هو الكوزاتيف المسبب مسطم مسطومة هدم خرب يعني صار سببا للخراب والهدام. سالب سالب سين لام باء سلابة سلبة مثل العربي سالب سلابة أيضا هو آرامي واستعمل. سالق سين لام قاف سالق آرامي سلاقة يعني تسلق صعد. سالق مو سلقة. سلقة هو شالق بالشين شالق شلاقة سلق سلق يسلق. لكن سالق سلاقة تسلق صعد. فيقول صعد المسيح إلى السماء سلق سلق لشمية سلق مشيخ بالآرامي سلق بالأشهر الحديث نحن لازم نخليه. ليش ما خليت المرادف تاعه؟ ما أعرف. هو آسق. آسق آسق ساقة آسق هو أيوة سالق سلاقة أرامي ما نستعملها كثير إلا بعض بس اسم سلاقة مثلا سلاقة عيد سلاقة يعني عيد الصعود صعود المسيح إلى السماء. أوكي. سلسل سلسل سلسولة مثل عربي تسلسلة سلسل سلسولة تسلسلة يتسلسل. سامة سين ميم أليف سامة سمايا ليس معناه يسمو سما يسمو إنما عمية عمية. العربي اسمها سما يعني على إنما بالأشوري والآرامي سام اسمها يعني عمية يعمي صار أعمى. مسمى مسموي أعمى أعماه جعله أعمى. صامت سين ميم طاء صامت صماطة صمطة عربي موجودة صمطة. وأيضا عندنا خارخ المرادف تاعه خارخ خراخة شفناه بوقت. سمم سين ميم ميم سمم سين ميم ميم. السين الأولى عليها فتحة قصيرة لذلك الميم هي مشددة سمم. يعني شوف هنا عندنا 3 ميمات مع وراء بعضها سمم سم وم وم سمم سمومة يعني سمم يسمم أيضا بالعربي نفس الشيء العربي. مسامم سامومة هي التلطيفة بالميمي مصدر الميمي يصير مسامم سامومة. أوكي. في حين سمسم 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 سين ميم سمسومة على جداوة. انظر أيضا درمن طبعا هي عجمية نستعملها كثير درمن بمعنى يداوي يعالج. سمسم سمسومة. سمسامة علاج ثيرابي. سامق سامق سماقة سامق سماقة احمرة سين ميم قاف سماقة احمرة. لهذا اكو هذا الثمرة ثمرة شجرة سماق نحن نسميه سماقة يعني لأنه ليش؟ لأنه أحمر البذور هيك بذور هي حامضة تكون يحمض بها الأكل
طيبة كثير، شجرة عندنا كثير فيها في شمال العراق بالجبال، شجرة جبلية هي، سماقة، سماق بالعربي العراقي يسموه سماق، ما أعرف أيضا. هسه في يبيعون بالأسواق العربية وغيرها والأجنبية هون يجيبوها سماق، هذه سامق. قبل طبعا هون ما كانوا يعرفوا الأوروبيين لأن ما عندهم هالشيء هذا، الثمر هذا، البذرة، هالشجرة سامق، سماقة أحمرة، فهذا سماقة من ناجة سموقة، السماق جاي من هاي لأنه أحمر. مسمق، مسموقة، حمر يحمر، جعله أحمر. ساني، سنايا، ساني، سين نون أليف، سنايا، كره، كره يكره. مسني، مسنوية، كره، كرهه، جعله يكره. مسني، ساني، مسني، ساني سنايا، مسني مسنوي. ساند، سين نون دال، ساند سنادة، مثل العربي ساندة، ساندة. سانق، سين نون قاف، سناقة، احتاج، سانق سناقة احتاج. مسنق، مسنوقة، جعله يحتاج، جعله يحتاج. مسنق، مسنق لي إلا يعني جعلني أحتاج إله، مسنق، مسنق لي. سابي، سبايا، سين بي أليف، سابي سبايا، غرفة، غرف، غرف الماء، يغرفه الماء، يغرف الماء. سابي، سابوي، سابي، سبي، يعني سين عليها فتحة قصيرة فلذلك البي مشددة، سبي، سابوي، سابوي. سلم، أوصى، وطبعا تلطف بالميمي، بالمصدر الميم سابي، ما في العالم ما لا تشدد الثانية، ولكن تبقى حافظ على نوعه الفعل أنه رباعي. مسابي، مسابوي، فلذلك مشتقاته بنفس الطريقة، سابوي، مسابوي، مسبايا، ساب سبايا غرفة، إنما سب سابوي، مسابي، مسابوي، سلم، أوصى. شوف نفس هذه، فقط الفرق بيناتهم هو هذا بالفتحة الطويلة سقابة، هذا بالبتاخة الفتحة القصيرة يعني فمشدد. سابوي، ساب سبايا غرف يغرف، ساب سابوي سلم أوصى، سلم أوصى. سبيانوتا هي الوصية أو التقليد، يقلد شيء، واحد يقلد الآخر يعني يعطيه هذا التقليد، تراديسيون، تراديشن، فتراديشن كمان تراديشن أيضا سبيانوتا يعني التقليد. سلم، أوصى، قلد. مساب، مسابوي، أوكي، الميمي بتاعه. سابس، سباسة، سابس، سين بي سين، سابس، سباسة. اهترى، بلى، اهترى، ترى هم لحم من يهتر، يهتري، اوكي. والكاوزاتيف او المسبب بتاعه مسبس، مسبوسة، مسبوسة، مسبس، مسبوسة. أفسد، أبلى. دائما قلنا نحن الاسم الفعل لما شرحناه جبنا الفعل كيف نشتق وكيف نصيغه، أنه يكون دائما بالرواقة هوني الحرف الثاني يأخذ الزلامة هذه تصير رواقة يعني الضمة المفتوحة، بو أو مو أو، سابوس، مسبوس، أفسد، أبلى. سابق، سباقة، سابق، سباقة، سين باء قاف. فرغ، خلا، يخلو من شيء، خلا، فرغ، سابق. وسبق، سابوقة في رباعي لأنه فتحة قصيرة مشدد الثاني، سبق، سابوقة، وميم بتاعه مسابق، مسابوقة، يعني فرغ، أخلى.
سابق سباقة فرغ هو خلا هو تفرغ فرغ صار فارغ، إنما سابق سبوقة فرغ يفرغ أخلى يخلي. سابر سين با راء سابر سبارة سابر سبارة انتظر مسبر مسبور جعله ينتظر. سابر سبارة انتظر مسبر مسبور جعله ينتظر. أيضا يستعمل هذا مسبر مسبورة للتعبير عن الوعد موعود. مثلا أنا أنتظر لأني موعود، يعني مسبر مسبر يعني جعلته ينتظر، أني عندي موعد معه مسبور. فمسبر يجي أيضا نستعمل بهذا التعبير، ينتظر أو جعله ينتظر لأنه له موعد أو عنده شغل فجعله ينتظر. ساقد سقادة ساقد سين قاف دال سقادة ضجر انزعج ضجر ضاج يذوج ضجر انزعج ساقد. والمتعدي بتاعه مسقد مسقودة أزعجه انزعج أزعج. ساقط سقاطة سين قاف طاء ساقط سقاطة سقط فشل مثل العربي ساقط سقاطة. ساقل سقالة سقل عفوا سقل سقولة يعني وهي فتحة قصيرة سقل سقولة الميم ساقل مساقولة. زين جمل سقلة هو الزينة التجميل سقلة ساقل سقالة. سقيلة يعني مزين جميل مجمل ساقل سقالة. أوكي. ساري سرايا سين راء أليف ساري سرايا فسد خبث نتنا. ساري سرايا. مسري مسروي أفسد خبث أنتنا يعني مسري مسروي أفسد. سريا فلان مثلا نقول إنسان لما يقول ما سريا لي إيش قد هو خبيث سريا إنسان خبيث. سارو سين راء الباء الملينة سارو سراوة أنكر نفى. وعندنا مرادفين له ناكر ونابه أيضا ناكر ونابه سارة وسراوة أنكر نفى. طبعا هاي اثنين هم آراميات أيضا بالعربي نفسه نكر نفى نابن بايا ناكر نكارة. سارة وفي حين هو أشوري معاصر أكثر استعملها بالكلام. صارخ صراخة بالسين سين راء خاء مو بالصاد عندي معنى آخر صرخ يصرخ وذاك. سارخ صراخة أجرم أذنب أيضا جعله مسرخ مسروخة جعله يذنب يجرم. مثلا صريخة ممكن يكون مجرم أو حتى تكرم للكلب كلب صريخة يعني الكلب المكلوب اللي صريخة. أيوة صارخ أجرم أذنب. سارت سين راء طاء سارت صراطة خطة رسمة وهذا صراط يعني الخط صراط مستقيم يعني الخط المستقيم. صارت صراطة من هذا جاء صراط صارت صراطة خطة خط صرطة خط أو رسم أو هذه. صرعب سين راء عين باء صرعب بي صرعب صرعوب صرف الفعل يصرف التصريف أو النحو. أيوه صرف الفعل.
سرعابة، لهذا شفنا سرعابة سعرانة عن تصريف الأفعال، كان عندنا موضوع من مواضيع اللحو. سارب سين راء بي، سارب سرابة، شفط امتص، يشفط يمتص، يمتص مو يمص. يمص هذيك شفناها أمياسة، مايس ما الصاد، ما يمياسة ماسة. أما سارب سرابة يشفط يمتص. أوكي. سارق سين راء قاف، سارق سراقة، مو سرقة يعني يسرق يلص يسرق، إنما سارق سراقة يعني مشط جرد فرغ أيضا. سارق سراقة، فلذلك نحن الشعر نقول نمشط شعري، يعني يقال أنه في القديم الزمان لما هذا الفعل وجد كان الشعر يمشط من أجل إيش؟ من أجل أيضا أنه يجرد من الشوائب الموجودة في الشعر، يمشط بالمشط. أيوة. سارق سراقة، مشط جرد فرغ. هذا سريقة يعني فارغ باطل، يعني نقول هذا إيمان هيمانو تسرقته، يعني إيمان باطل أو اعتقاد باطل، عقيدة باطلة مثلا. سريقة فارغ باطل. أوكي. ساتر سين تا را، ساتر ستارة، ساتر ستارة، فتق هدم، فتق هدم. أيوة إيش تعمل هدم؟ مثلا استر بيته يعني هدم البيت، لكن أكثر فتق يفتق الشيء، القماش أو أي شيء آخر يفتق. في حين ستر، شوف ساتر بالفتحة الطويلة، ساتر ستارة فتقة. أما ستر ويا رامية ستورة، مساتر مساتورة، دافع سترة في العربي، ساتر سترة دفع. فعندنا طبعا بالحرب كان ساتر، السواتر، سواتر الجنود يسترون الحيطان الترابية اللي تستر، أيضا هذا هو الساتر، يستر يحمي، خطوط الدفاع، خطوط سواتر. مساتر مساتور الميمي بتاعه الملطف، ستر ساتور، مساتر مساتر. ستت، وهنا ننتهي نقف. ستت ستوتة، ستت سين تاو تاو، ستوتة. رسخ وطد، ستت ستاتة توطيد تسترسيخ، ستت ستاتة. أبونا نقف. هنا نوقف شوية لأنه صارت ساعة. نعم. عشان نعطي الناس إمكانية يشوفوها. أشكر المشاهدين وأشكر أبونا على تقديم كل الأفعال هاي، أنا كنت أستمع بها، يعني فعلا هاي الدنيا بعيدة عن اللغة العربية إلا نادرا، فيها كلمات يعني بجوز 10%. أيوة. يعني أنا يعني حتى يعني أقول هل معقول تسمي اللغة السريانية اللغة السامية؟ هي يعني اللي أنا بسأل نفسي يعني بعد الأفعال، ما هو الأفعال هي أساس اللغة أصلا. نعم. أهم شيء هي الأفعال، لأنه منها تيجي المشتقات، كل شيء. جذر الفعل هو الأساس أيوة. فيعني ما بعرفش إذا واحد عمل إحصائيات ما هي نسبة يعني يعني ما هي نسبة يعني القرابة بين اللغة العربية والسريانية. لأنه مثلا الأستاذ لوكسمبورغ يشوف أنه كثير من الكلمات العربية هي أصلها سريانية، هو حسبه طبعا، حسب تحليله. صح. بس يعني هو بطبيعة الحال في يعني قول 10% بجوز من السرياني هو قريب للعربي. أظن ما بعرف، أنا ممكن أكون غلطان، بس بدي أسأله لأستاذي
لأنه يعني مثل ما قلت لك بين العربي والعبري في 70% قرابة. أنا أظن أستاذ سامي لازم نميز بين الآرامية والسريانية. يمكن الآرامية هي مثل العبري قريبة مع عربي عرامي وعبري، أما ما يسمى اليوم سرياني اللي طبعا له أصول في الآرامي أيضا، وأيضا نحن الآشوري نسميه أيضا له بعض شو يسمى من الآرامي قرابة، ولكن له أشياء هي حسب ما بعض من اللغويين تاعنا واللي عملوا قواميس للغة الحديثة المعاصرة هذه، فجابوا يعني بعض الكلمات هذه قالوا هذه هي أقدم من الآرامي، أقدم من الآرامي، يعني يمكن أكدية وسومرية. أيوة يظهر هيك. لهذا هيك تشوف فيها موجودة. أنا مثل ما قلت لك أنا كنت أتكلم يعني مع واحد يهودي كان يعيش في إسرائيل، أتكلم عن اللغة العبرية في القرآن مثل هيك، وقال لي إنه في بعض الفصول في التوراة من أرميا وما أعرفش وين أو أشعيا كمان هي بالأرامية. يمكن دانيال أيضا، دانيال أيوة دانيال. فقال لي اليهود ما يفهموها، اليهود ما يفهموها. أنا استغربت قلت كيف ما يفهموها، لأنه أنا فكرت إنه الأرامي والعبري هي لغات قريبة، لكن هلا أفهم إنه ليش ومثل ما قلت لك لحد اليوم عقود الزواج في إسرائيل لساتها مكتوبة في الأرامية بالأرامية، واليهود ما يفهموش شو مضمونها. غريب. فيعني الشيء أنا يحيرني يعني وخاصة هذه لغة كانت لغة دولية يعني مثل الإنجليزي اليوم. مثل الإنجليزي اليوم يعني بالضبط لينغوا فرانكا، مش هيك؟ لينغوا فرانكا يعني والمسيح كان يحكيها يعني الأرامية. نعم. هي اللغة، هذه اللغة يعني. على كل يعني مفيد الواحد يطلع على الثقافة السريانية، ويخيل لي أن اللغة السريانية تكاد تكون أصعب من اللغة العربية في بعض الجوانب. نعم، في بعض الجوانب خاصة تصريف الأفعال اللي حكيت لي عنها، ال6 أنواع أفعال اللي احنا ما عندنا إياها. الماضي يعني الماضي أيضا. أيوة الماضي ست أنواع الماضي. أيوة. والنوعين من الحاضر. أيوة. يا ريت واحد من اللي يسمعونا اللي يعرفوا السرياني والعربي والعبري كمان يعطونا نسبة القرابة بين العربية والأشورية والعبرية، شو النسبة تاعتهم. لأنه أقول لك أنا الأفعال اللي أنت حكيت لي إياها يعني أتخيل إنه مش أكثر من 10% تقرب للعربي. هي الحقيقة في كلمات. أنا أتكلم عن السرياني، لا أتكلم عن الأرامل، لأنه نتكلم عن السرياني. أيوة سوريا اللي عندنا هذه. عندنا الكلمات، في بعض الكلمات المشتركة يعني كلمات مشتركة. أما قضية أفعال وكيفية النحو والصرف في اختلاف طرق مختلفة هي. أيوة. هو في اختلاف كمان بتصريف بالقواعد العبرية والعربية، يعني حسب ما أنا شفت في اختلاف، لكن جذور الأفعال يعني أنا أتوقع أنه 70% من الجذور مشتركة بين العربي والعبري. 70. أنا ما أعرف عبري حقيقة. أنا أشوفها. أنا عندي كتاب هنا القواعد. أنا ما أعرف عبري، ما أعرف. حاولت أن أتعلمه في وقت ما صار مجال. عندي قائمة الأفعال العبرية أبونا، عندي إياها كلها. 70% أفهمها. جميل. 70% منها أفهمها، يعني اختلف شوية بس يعني أصل للفهم.
ويقول لك يعني واحد عربي مش هنفهم عبري مو بيحتاج أكثر من 3 أشهر يصير يحكيها عادي. حلو. يعني العرب داخل إسرائيل يحكون عبري مثل اليهود وزود. حتى عندنا أدباء عرب يكتبوا بالعبري. جميل. فهمت علي؟ واحد منهم حتى أميل حبيبي هو ماخذ جائزة الدولة في الأدب. حلو. فهمت علي؟ هو كتب بالعبري وبالعربي. يعني على كل حلو جدا يعني ايه واحد يشوف الفروقات ايوه القرابه وين ومن وين جاي ومثل هيك. بس بدي اساله لاستاذنا في الحلقه القادمه، بدي اساله ما مدى القرابه بين السرياني وما بين العربي، بين الارامي وبين العربي. يشوف حكمه هو اظن هو متخصص خاصه اللغه القديمه. ايه طبعا. ايه فهو شوف هو احسن ناحيه يقدر يفيد. ابونا خد لك دقيقتين راحه. اوكي. يلا وانا اقطع هون مشان نرجع. يلا.